اهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي فيها غادي نشوفوا طريقة حل معادلة من الدرجة الأولى. Comment on peut résoudre une équation de premier degré. الطريقة اللي غادي نديرو اللي غادي نعبر عليها بواحد الخططة هي طريقة كتبين لنا بأن كاينين 3 ديال الحالات اللي يمكننا نطيحو فيهم اللي تنكونو تنحلو une équation de premier degré. غادي ندير لكم لو شيما وفي هذا الفيديو غادي نشوفوا لو بروميير كا ومن بعد في الفيديوهات الثانيين غادي نشوفوا لو دوزيام اي لو ترويزيام كا. اذا الخططه كتناقش اولا القيمه ديال ا. اذا ملي كتكون عندنا اون ايكواسيون دو بروميير دوغري كنشوفوا لو فاكتور ا او بيان العدد ا. الا كان يساوي صفر والا كان يخالف صفر. إلا كان يخالف صفر غادي نشوفوا الحل شنو هو وغادي نسميو هاد الحالة لو بروميير كا أو الحالة الأولى واللي غادي نشوفوا بالضبط في هاد الفيديو. ملي تيكون أ يساوي صفر هنا خصنا نشوفوا القيمة ديال بي. إلا كان بي يساوي صفر وإلا كان بي يخالف صفر. إلا كان بي يخالف صفر غادي يكون هذا هو لو دوزيام كا أو الحالة الثانية نديرو ليها فيديو ديالها بوحدها. وإلا كان بي يساوي صفر غادي نديرو الحالة الثالثة ترويزيام كا. إذا نبداو الآن بلو بروميير كا. وغادي ناخد مثال. عاونوني عطاوني شي مثال. مثلا 2x plus 1 égale à 0. مزيان. إذا ملي كنكونو كنحلو اون ايكواسيون الهدف هو نلقاو القيمة ديال هاد لانكونو. سي تروفي لا فالور دو لانكونو باسكو لانكونو هنا ما عرفيناش شحال تتساوي. شنو كنعرفو عليها؟ كنعرفو عليها فقط انه الا ضربناها في جوج ومن بعد زدنا واحد نلقاو صفر. ولكن شنا هي القيمة ديال x ça reste jusqu'à présent une inconnue والهدف ديال la résolution d'une équation de premier degré c'est de trouver la valeur de x. خصنا نكونوا قادرين في الاخر نقولوا x تساوي كذا وكذا. إذن résoudre une équation de premier degré c'est de trouver la valeur de x qui vérifie ça. نحلوا معادلة من الدرجة الأولى هي نلقاو القيمة x بحيث إلا عوضنا هنا وضربناه في جوج وزدنا عليه واحد نلقاو صفر. دابا كيفاش غادي نلقاو هاد الاكس؟ كيفاش غادي نوصلوا هنايا؟ هادي هي لا ديستيناسيون ديالنا، هادي هي منطقة الوصول. كيفاش غنوصلوا هنا؟ غنوصلوا باستعمال المراحل الآتية. غادي نفكروا بالطريقة التالية. عندي جوج اكس زائد واحد كتساوي صفر وانا باغي نوصل للاكس. اذا اول حاجه يمكن ليا نتخلص منها هو هاد الواحد. ولكن كيفاش يمكن ليا نتخلص من واحد؟ هنا عندي زائد واحد. كنعرف باش ما يبقاش عندي زائد واحد خصني ندير ليه ناقص واحد، حيت واحد ناقص واحد كتساوي الصفر. ولكن عندي هنا تساوي، باش نحافظ على التساوي خصني ندير كذلك في الجهه الاخرى ناقص واحد. اذا شنو كيوقع؟ واحد مع ناقص واحد كيتبسطوا il s'annule. وشنو تيبقى عندي؟ تيبقى عندي 2x égal هنا صفر ناقص واحد هي ناقص واحد. مزيان. اذا لاحظتوا قربت الاكس. في الاول كانت عندي اكس مضروبه في جوج زائد واحد، دابا ولات عندي غير جوج اكس. دابا كيفاش غادي نتخلص من هاد الجوج؟ عاوتاني كيفاش غادي نفكر؟ غادي نقول عندي هنا جوج اكس، ولا عقلتوا في الفيديو الاولى قلنا بان جوج اكس ما هي الا جوج مضروبه في اكس. اذا باش نتخلص من هاد الجوج اللي مضروب في اكس شنو غادي ندير؟ غادي نقسم على جوج باش نقدر نبسط، باش نقدر نختزل. ولكن بما ان عندي التساوي خصني نطبق نفس العمليه في الجهه الاخرى. اذا موان غادي نقسمها ديفيزي بار 2. اذا شنو غادي يوقع لي هنا؟ جوج غادي نختزلو مع جوج وغادي يبقى ليا غير اكس.
إذا x يساوي ناقص 1 على 2. وهنا لقيت هذاك العدد اللي كان في الأول متخفي في x. دابا عرفناه هو هذا، مرحبا به معنا، عرفناه وعرفنا بأنه هو اللي تحقق لنا هذه المعادلة. Donc qu'est-ce que nous avons fait? Nous avons résolu cette inéquation. الحاجة اللي بغيت نزيد هي أنه إلى لاحظتوا كان بإمكاننا ندوزو من هذا السطر لهذا السطر، وكان بإمكاننا نرجعو من هذا السطر لهذا السطر، أو بعبارة أخرى هذا السطر يكافئ هذا السطر هذا. بالفرنسية تنقولوا إلي إيكيفالون أ، وكنعبروا عليها بالرياضيات بهذا الرمز équivalent. Donc cette ligne, الكتابة cette ligne est équivalente à celle-là. وبنفس الطريقة cette expression, là, cette forme d'équation est équivalente à celle-là. و cette forme elle est équivalente à celle-là. Donc غادي نبقاو نحترموا التكافؤ. أنا نكتبها هنايا باش تبقاو عاقلين عليها. équivalent A اللي كتعني تكافئ، اللي كتعني إلا كانت عندي هذه العبارة نقدر نمشي لهذه العبارة، وإلا كانت عندي هذه العبارة نقدر نجي لهذه العبارة. تمشي في المنحيين، تيكون عندي الاتجاه من عبارة الأخرى ممكن. هذا هو التكافؤ. مازال واحد النقطة صغيرة باش نسالي. ملي كنلقاو الحل ديالنا كنعبروا عليه بالطريقة التالية، تنقولوا دونك نديرها بالابيض، دونك S هو l'ensemble de solutions، ensemble أو مجموعة الحلول، ensemble de solutions. Ensemble de solutions. L'ensemble de solutions يساوي. alors باش نعبروا على ensemble مجموعة، باش نعبروا على مجموعة تنديروا المعقوفات، المعقوفة اللي كتحل والمعقوفة اللي كتسد المجموعة. إذا هذه المجموعة ديال الحلول كتكون من عنصر واحد لأننا لقينا حل وحيد، إذا هو ناقص 1 على 2. ناقص 1 على 2. وهنا غادي نطلب منكم تلاحظوا معايا واحد القضية. إلا بغيت نكتب 2x plus 1 est égal à 0 بهاد لا فورم هادي، ندير ax plus b est égal à 0. إذا شنو ستلاحظوا معايا؟ a هو 2 و b هو 1، وانا لقيت ناقص 1 على 2. لقيت ناقص 1 على 2. ناقص 1 على 2 عندها لا فورم او عندها الشكل ديال ناقص b على a. اذا غادي نرجع للخطط ديال قبيله وغادي نقول الا كان عندي a يخالف 0 فإن مجموعة الحلول S، نديرها بلون مخالف، فإن مجموعة الحلول S هي ناقص B على A. وديما إلا كانت عندنا معادلة من الدرجة الأولى une équation de premier degré avec un A différent de 0 يعني A ديالها يخالف 0، فإن مجموعة الحلول l'ensemble de solutions est toujours égal A moins B sur A. وغادي نكونوا ناقشنا الحل الأول.